السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نمر الجزء الثاني من الدرس ديال موني مانجمنت، لا جيستيون اي لا جيستيون دي ريسك. دابا غادي نهضروا على النوسيون ديال الغاسيو اي لي بروبابيليتي. شنو هو لو غاسيو؟ لو غاسيو هو واحد لو رابور ما بين لي غان، يعني لو غان او لا بيرت، يعني فواحد التريد. اوكي دونك هاد لو غاسيو سوا يكون بوزيتيف سوا يكون نيجاتيف. يعني بالنسبة للناس اللي كيتريديو ضروري ان لي بروبابيليتي دو ساكسيس ديالهم ولا الديورابيليتي في لو تريدين ديالهم خاص ضروري اوبليغاتوارمون يكون عندهم واحد لوبجيكتيف، يعني اللي يكون ديما واحد لو غاسيو بوزيتيف، يعني واحد لو غاسيو اللي au moins 2 pour 1، يعني au moins 2 pour 1 selon يعني مثلا لو مود ديال التريدين ديالهم. يعني كاين اللي غادي يبريفيليجي 2، كاين 3، كاين بلس، كاين اللي غادي يبريفيليجي 1 5، كاين اللي 1 بالنسبه للناس اللي كيسكالبيو. اوكي دونك غادي نشرحوا يعني كيفاش هاد لو غاسيو. نمشي لهنايا ندير واحد لو ديسان هنايا اون روج. مثلا عندي التريد ديالي، عندي بوين دونطري هو هذا لوبجيكتيف، يعني لوبجيكتيف اللي كنفيزي انا، يعني لو تيك بروفيت ديالي كيكون في هاد لا زون هادي. اوكي دونك في هاد لا زون هادي باش يكون عندي مثلا واحد لو غاسيو اللي هو بوزيتيف، يعني لو ستوب، يعني لو ستوب يعني اللي غادي انفاليدي ليا السيناريو ديالي خاصو يكون في هاد لا زون هادي. اوكي دونك هاد لا زون يعني هاد لوبجيكتيف هذا، يعني حتى لهنايا، يعني هنايا مثلا نعتبروا باللي هنايا هاد لوبجيكتيف ديالي كاين مثلا في 50 بيبس. اوكي ستوب ديالي يكون في مثلا في 25، يعني 25 ماكسيموم 30. اوكي دونك هنايا هاد لو غاسيو اللي عندي هنايا كندير هاد لوبجيكتيف اللي هو 50 كنديفيزيوه على لو ستوب، يعني لا زون اللي يمكن تانفاليدي ليا السيناريو ديالي. يعني الا ديفيزينا على 25 هنايا كيعطيني واحد لو غاسيو ديال 2. اوكي يعني هاد لو رابور كيعطيني 2. اشنا هي 2 هادي؟ يعني هاد لوبجيكتيف ديالي 2 فوا سيبيريور لهاد ستوب. تيبي 2 فوا، يعني كنديرو مثلا تيبي ديالي يعني تيك بروفيت ولا لوبجيكتيف ايغال يعني لا فالور ديال اس ال اللي هو ستوب ليميت فوا 2. بالنسبة للناس اللي كيسكالبيو راه يمكن يكون موان كاع، يكون مثلا اس ال فوا 1.5 ولا فوا 1. اوكي بالنسبة للناس اللي كيخدموا مثلا سوينغ تريدين يمكن هذا يكون ملتيبلي بار 3 بار 4، يعني باش ما كان ملتيبلي بار 4 يعني كتكون واحد لا فيسيون، يعني واحد لوبجيكتيف يعني كبار بكثير بهاد لو ستوب ديالنا. اوكي يعني كان ريسكيو موان مي لوبجيكتيف ديالنا كيكون كتر بزاف على لو ريسك ديالنا. اوكي شنو عندنا دوطخ؟ تيبي تيك بروفيت. دونك فوالا كيبان ليا واضح، يعني يعني لو غاسيو يعني واضح. نمشو d'autres points. يعني عندنا une performance positive est possible malgré une probability de succès inférieure à 50%. بالنسبة لهاد لو غاسيو، يعني pourquoi هاد لو غاسيو؟ هاد لو غاسيو هو يعني السبب الوحيد اللي كيخلينا اننا
نكونوا يعني gagnant في لو مارشي دو فاسون ديرابل، يعني نكونوا كنربحوا كتر. دونك الى جينا مثلا في لي probability ديال واحد لو تريدور كنلقاو بلي بارفوا يعني لا بيرفورمانس ديالو الا كانت 50% يعني وكيحافظ على واحد لو راسيو اللي هو 2 بور 1، يعني 2 بور 1، يعني واحد لو راسيو ديال 2، راه ديجا هاد لا بيرفورمانس يعني اكسيلونت. اوكي. الا كان واحد لو تريدور يعني لي لا بيرفورمانس ديالو اللي 40% مي توجور كيحافظ على هاد 2 بور 1، كتكون لا بيرفورمانس ديالو ديجا بيان. اوكي. اشنا هي هاد 40%؟ يعني مثلا كيدير مثلا 10 د لي تريد هنايا 4، يعني كيكونوا دي تريد يعني في لو سونس ديالو، و دونك كيخسر 6 د لي تريد، يعني كيربح في 4 ديال لي تريد و كيخسر 6 د لي تريد، مي توجور لو راسيو ديالو يعني بليس دو 2 ou bien عالي 2، يعني الا كان عنده لو راسيو فوا 2 يعني هاد 4 هادي يعني ملتيبليي بار 2 يعني 2 فوا. هنا الا خسر 6 د المرات يعني اكزيكوتا لو ستوب ديالو 6 فوا، يعني 6 فوا 1. دونك الا جينا في لو توتال هنايا غادي يكون عنده 6. الا جينا في لو توتال هنايا غادي يكون 8. دونك يعني في هاد الحالة هادي غادي يكون واحد لو تريدور يعني رونطابل. اوكي. يعني مالغري يعني عنده 6 د لي بيرت وعنده كو 4 ديال لي غان، مي لو راسيو توجور عنده سيبيريور لا بيرت، دونك كيكون غانيون. اوكي. De trader sont intéressantes et puis la probabilité. اوكي. هنا بالنسبة لي probability بالنسبة لو راسيو dépend de la méthode de trading employée، يعني لا ميثود ديالنا كاينين بارفوا دي زوبورتينيتي يعني دو غان، مي اللي ما كيكونوش مثلا عندهم واحد لو راسيو اللي مثلا اللي كان بريفيليجيو حنايا، مثلا عندنا حنا كان بريفيليجيو مثلا 2 يعني بور 1، وكتكون عندي واحد لوبورتينيتي اللي مثلا لو راسيو ديالها 1 ولا بيان 1 2 ولا 1 5. دونك انا كنريسبكتي لا ريغل ديالي، دونك ما كندخلش في هذيك، يعني ما كنريسكيش بزاف، يعني الا ما كان عندي 2 بور 1 يعني لوبجيكتيف ديالي 2 فوا لو ستوب ديالي. اوكي. دونك كاينين دي ميثود باش اننا نحددو لو ستوب ديالنا، وراه ديجا عرفنا هادشي في لي ميثود ديالنا، يعني سوا اون يوتيليزون شارتيزم، سوا اون يوتيليزون شوندولي، سوا اون يوتيليزون ايشيموكو. اوكي. هنايا درت واحد ليكزامبل هنايا ديال 20 بوين افيك ان ريسك دو 10 بوين، يعني هذا لو راسيو ديال 2. En résumé, avant de se positionner, yani, le trader doit prendre en compte les 3 éléments suivants. يعني اشنا هو لو بروفي ديالي من هاد لو تريد. اوكي. اشنا هو لو ريسك اللي يمكن في هاد لو تريد يعني ستوب، ودونك اشنا هو لو كابيتال nécessaire pour vers cette position. وهنايا كنحسبوا لا تاي ديال بوزيسيون ديالنا وكنادابتيوها لو ريسك ديالنا. اوكي. دونك هاد لي 3 éléments راه sont essentiels pour un trader، و surtout pour un trader débutant حتى كيميتريزي لا تكنيك، كيميتريزي يعني كيفاش يكالكولي الكابيتال ديالو، ومن بعد هادشي كيجي يعني عادي. اوكي. ندوزو لاكس لاخر، respecter son plan et sa stratégie à la lettre. هنايا كما قلت بلي كنهضروا على
كذلك واحد الكوتي ديال الموني ماناجمنت، يعني الى ريسبكتينا لو بلان ديالنا، الاستراتيجي ديالنا، الميثود ديالنا، كنكونوا مرتاحين في كوتي بسيكولوجيك. يعني هادوك لي بي بسيكولوجيك نيجاتيف اللي كيجيونا مثلا في لو كا او ما ريسبكتيناش لا ميثود ديالنا لا استراتيجي ديالنا، يعني في هاد الحاله كنديباسيهم. يعني ضروري ان تريدر باش يعني يكون ناجح يعني في هذا لو موند هذا، خاصو يكون ميثوديك ديسيبليني، ويكون افون تو واحد استراتيجي، يعني شي واحد اللي استراتيجيك، يعني كيحط ان بلان، يعني افون تبدا السيونس ديالو كيحط ان بلان دي سيناريو، وكت انفاليدا هذا كيدخل، وكما انفاليدا يعني كيخرج من المارشي، اي فوالا. دونك خاصو ضروري انه يبلانيفيي ce qu'il va faire ou et faire ce qu'il a déjà planifié. اوكي، يعني انه يبلانيفي، يعني يخطط مزيان اشنو غادي يدير في الديبي ديال السيونس، الا كان لو مارشي كا، الا ما كان المارشي بيسيي هنا، ومن بعد خاصو ينفذ هادشي اللي خطط في لا سيونس، ديرون لا سيونس، بلين دي تريد ان تريد دي بلان كما كيقولوا لي زونغلو ساكسون، يعني اللي مانتريسي بلا تريدين. Donc, un plan doit se planifier avant chaque séance de trading et repérant les points d'entrée. يعني غادي ندخل يعني utile غادي نخرج au cas où، يعني les zones potentielles، يعني les zones stratégiques et psychologiques، les zones d'hésitation، l'événement، يعني إذا كان عندي مثلا d'événements aléatoires، مثلا عندي مثلا لي نيوز مثلا في هذا البيريود، خاصني نحبس التريدين ديالي في هذوك لي نيوز. يعني كاين certains règles à prendre en considération في التريدين ديالنا. دونك هاد لو ريسبي ديال البلان، يعني اشنو يعني اهم حاجه انه كي ايفيتي لا بريسيبيتاسيون ديالنا، يعني كي ايفيتي لو كليك، يعني لي كليك ديال السوري. مثلا كنجي انا كتبان ليا جو مو سون، يعني كنحس بلي هاد لو تريد هذا غادي يطلع الفوق، يعني غادي يمشي، يعني هاد لو تيتر هذا غادي يطلع الفوق، كنكليكي اشا، من بعد كنكلي فون، يعني ما كاين حتى شي ديسيبلين، ماشي ميثوديك. دونك هاد لو ريسبي ديال البلان كيخلينا نكونو ميثوديك، وكنكليكيو كو في لي زون بوتونسييل وفي لي تريد اللي عندهم واحد البروبابيليتي دو ريوسيت élevé. اوكي، دونك كنديباسيو هاد لي بي بسيكولوجيك او كا او ما ريسبكتيناش لو بلان ديالنا ولا الاستراتيجي ديالنا. من بعد فاش كنخسرو كنقولو او فوالا، انا خسرت حيتاش ما ريسبكتيت لا استراتيجي ديالي، دخلت هنايا حيتاش لا هنا لا. دونك بنادم كيتيح في واحد لا بيريود، يعني ديال واحد النفسيه اللي كتيح حتى لواحد الدرجه، دونك كيبدا كياخد دي ديسيزيون ايراسيونيل، يعني كياخد دي ديسيزيون اللي ما كيناسبوش مثلا لا استراتيجي ديالو، يعني ما كيناسبوش اي حاجه، كيتبريسيبيتا مع ايا كان. دونك كنحاولوا ما امكن ايفيتيو هاد نتيحوا في هاد لي بييج يعني بسيكولوجيك بلو ريسبي ديال البلان ديالنا، لي استراتيجي ديالنا. Les règles de la stratégie appliquée sont engagées dans le plan de trading, à savoir les critères. يعني نحافظوا على لي كريتير، يعني باش نحلوا واحد البوزيسيون باش ندخلوا للمارشي. بوركوا، يعني بوركوا هادشي راه كيتحط من بعد في واحد لو جورنال اللي كنسموه جورنال دو تريدين. يعني علاش غادي ندخل، يعني حيتاش عندي واحد لو سيناريو انفاليدا. بوركوا هاد لو سيناريو انفاليدا؟ حيتاش كاع لي كريتير ديال لا تكنيك ديالي كاينين في هذاك في هذيك اللحظه في هذاك لو مارشي. اوكي، مثلا عندي مثلا واحد لا فالور اللي وصلت مثلا واحد لا بورن باس دي رونج. مثلا في هاد لا بورن باس دي رونج عندي مثلا لا فورماسيون ديال لي شون دو لي جابوني دو ريتورنمون. دونك كيسكو جي ديجا لا توندونس عندي مثلا هي في لو فون اوسيير، دونك غادي ندخل. ديجا عندي واحد لا ديفيرجونس اللي هي اوسيير في لي ريسكي ديالي، دونك غادي ندخل. يعني ضروري كيكونوا دي كريتير. هادشي كاين اكسبليكي في لو غويد براتيك.
comment fixer le niveau de stop. يعني النيفو de stop راه ديجا شفنا كيفاش كنديرو لو ستوب كيفاش كنحطوه. الموني ماناجمنت تاي دو بوزيسيون هضرنا عليها، يعني نريغليو لا تاي دو بوزيسيون على حسب لو ريسك ديالنا. لا جيستيون دو بوزيسيون اي ديبلاسمون دو ستوب هادشي غادي نشوفوه. وديجا قلت بلي من لا جيستيون دو بوزيسيون اننا ندخلو مثلا في لوكا يعني بلي تاي يعني كبار، الا كانت عندي واحد لا probabilité de réussite élevée، ومن بعد كندير المونطورين ديال البوزيسيون ديالي او كا لو سيناريو بدا كيت انفاليدا، دونك كنخرج قبل ما ان لو مارشي توشي ليا لو ستوب ديالي. فوالا اوكي. او كا او مثلا لو تريد ديالي وصل لواحد النيفو حتى مس مثلا توشى واحد لو تيك بروفيت 1، كيمكنني نخرج مثلا بارسيلمون في لو مارشي. اوكي، يعني ناخذ واحد لا بارتي دو بينيفيس ونخلي لوطخ بارتي. اوكي، ويمكنني كذلك انني مثلا نديبلاسي لو ستوب، يعني غادي نشوفوا كيفاش نديبلاسيو لو ستوب او ما يسمى بالتريلين ستوب الا كنا كنتخديو لا توندونس. اي فوالا بان ليا هاد لا بارتي غادي نخلوها حتى نهضروا عليها في فيديو اخر. غادي نهضروا على لي بوين دونطري، بوين دو سورتي، نهضروا على التريلين ستوب، نهضروا على التايمين اكسيتيرا. اوكي.